السلام عليكم. غنتقدم لكم انا زهراء. كما قلت لكم انا ساكنه في فرنسا، مشيت هذه 40 عام وبغيت نعاود لكم حياتي كان فيها المزيان وكان فيها الخايب، كان فيها الضحك وكان فيها البكا. وباش نقول لكم انا عندي 3 اولاد، ولكن انا نقول لكم كيفاش مشيت لفرنسا وعلاش مشيت لفرنسا، وتبعوني. وقبل ما نتبع ابونيو باش تشوفوا الصوات كلهم. ونقول لكم حاجه، حيت دابا انا 40 عام وانا في فرنسا تنعرف العربيه، ولكن مره تتفلت لي الفرنساويه. الا ما فهمتونيش صيفطوا لي ميساج نقول لكم. هذه هي قاعدتي، تنهضر بالعربيه والفرنساويه. تعرفوا داك لي زيميغري اللي تيجيو تيقولوا لي بابوش، هي انا تنعرف احسن منهم، ونكذب عليكم. انا نعاود لكم، انا كنت صغيره وتلقى مزيان، الدنيا هانيه، عانقت شويه واعره شنو هي، تنخلي حتى حاجه تدوز. اللي عودت لي تندوز عليه. كانت معايا اختي بحال صاحبتي، تيظلموها تنقجهم، لكن والو. مع عمرها طيح الذنوب على واحد، عندي نيشان. كنت تنقرا في العروبيه، انا بنت العروبيه من سيدي محمد الاحمر. كانت سيدي تنقرا، جا واحد المره كان عندنا واحد الفرنساوي بنتو تتقري في الرباط، هو شارف. في الاول كان بالطوموبيل تيجلس، دايما تنقول من هذا تيقلب على شي وحده ولا والو. وعرفوني انا ما تنحشم شاي، مشيت عندو هضرت. كنت صغيره تنهضر بالفرنساويه تبارك الله عليا، ونكذب عليكم حيت كنت نقرا بزاف مكتوبه. قلت له مسيو vous attendez qui؟ ويعاودني. قلت له شتو تتسنى؟ قال لي بنتي. قلت له واش بنت؟ قال لي استاذه. فين؟ قال لي هنا. بالحق ساكنه في الرباط، تنجي تنبقى ما عندهاش البيرمي تنديها. قلت له مالك ما تجلسش لي، تجلس هنا با عندو حانوت جلس معاه، واخا با ما تعرف حتى كلمه بالفرنساويه. صافي قلت له تفاهم معاه، ابقى تصاحبنا حنا وياه، يعنيك بحال بوم وانا بنتو. واحد العام قال لي شوفي هاد التليفون هاديك الا جيتي شي مره لفرنسا ولا جيتي. قلت له والو با يصيفطني عطله فرنسا اخويا والو، لا صيفطني على مولي بوسلام. بقات الايام، طلعت قريت ومشيت، ما كملتش القرايه حيت دابت مع الاستاذ خرجوني من الليسي فيري. صافي من فيري مشيت للدار البيضاء، مشيت لكازا، مشيت تنقرا. بقيت دخلت واحد المدرسه ديال كوت انستيتيو، تصاحبت مع وحده كانت صاحبتي، تنلعبو تنخرجو تندخلو تنديرو القرايه. وبقات لي في بالي هذاك النصراني اللي قال لي خصك تجي لفرنسا. هذاك النهار مشيت عند با، قلت له انا باغا نمشي لفرنسا. قال لي شديري يا بنتي لفرنسا؟ قلت له غنمشي نقرا. قال لي بنتي الا كنتي تقراي نصيفطك. كيف تمشي؟ هذيك الساعه كان ايام ما كانت لا فيزا ما كاين والو، خصك على الباسبور ولا كارت ناسيونال. مشيت داني خويا، داني لطنجة، شديت الباطو مشات معايا اختي، عطاني با هذيك الساعه كان على الفرنك، بدل لي الفرنك. طلعت في الباطو، من تما شديت التران وبين هذيك البلاصه كانت مرت خويا عندها اختها في فرنسا. قالت لي نهار منين تجي فرنسا اجي عندي. قلت لها نجي. مشيت عيا بالحرام، كانت تتغير تسحب لها ندير لها الراجل، وراجل اخايب بمسطاشو قدو قداش. قلت لها ما كاين مشكل. مشيت، منين جيت نضرب النصراني تليفوني مشى. انا يا وليدي تليفون وعد من نمشي، بقيت تنقلب. منين مشيت هبطت، شديت التران ومشيت لباريس تنقلب. اول حاجه مشيت للوطيل، شديت لوطيل. قالوا لي خدامه، كذبت عليهم قلت لهم انا خدامه، راه ما خدامه لا والو، عا هو كنعدي الفرنك اللي عطاني با. قلت منها ايوا قلت لك الحياه ها بوا الدنوي ها القهاوي هاديك تعدي الفلوس ما نبروفيتيش حتى انا. بقيت في الاخر وانا تدور لي في راسي، قلت لا خصني نخدم. قرايه ما قريت، ما تقيت لا في المدرسه لا والو، هادي عا كذبت على المرحوم حيت با مات مسكين، مات دابا هادي 21 عام. وانا عا نجي لكم من بعد. منين ما قال لي بنتي تتقراي، تنكذب عليه تنقول له با تنقرا.
شديت الدبلوم قلت له انا قريبه. دخلت دقيت على القهوه الاولى، قلت لهم تتقلبوا على شي وحده؟ قالوا لي شنو ديري؟ قالوا لي كاين. قلت لهم اللي بغيتو، انا ما تنعرف ما ندير. كنت معاهم نيشان ديريكت، قلت لهم ما تنعرف حتى حاجه في الريستورون. قالوا لي تغسلي المواعن، قلت لهم نغسلهم. دخلت غسلت المواعن، دوزت السيمانه الاولى، دوزت السيمانه الثانيه. واحد النهار هذيك اللي تتسربي مرضت، جا الباترون قال لي شوفي واش تقدي تسربي؟ قلت له لا حبيبي انا ما تنعرفش نسربي. قال لي واه حاولي وصافي، بعدا هاد السيمانه السيرفيس مريضه. قلت له واخا. ايوا تعرف انا مع ناشطه ومع هادي، قلت نديرها مالها. درتها شكون السربيه؟ قلت شدي عطبسي في يدك وغتحطيه. هزيتو مشيت عند الولد قلت لهم السلام عليكم، اش بغيتو تاكلوا؟ رانا اول مره نسربي، رانا ما تنعرف والو، الا درت شي خطا قدك تقولوا هاد الباترون يجري عليا. بقاو يضحكوا. جا الثاني قالوا لي هاكي، داروا الكوموند، سربيتهم، سربيت الثاني، سربت الثالث، تا كلشي قالوا شكون هاد السيرفيس اللي عندكم؟ هاد الحلاوه والضحك هادي. من تما قال لي شوفي الكوزينه هبطيها اش بقاي تسربي. قلت له واخا. ايوا قلت له وزيني يا خويا في الصالير، ماني انا رجليا غادي يحردوا. قال لي هادي جاتك، عطاني الصالير بقيت. انا بقيت نقلب واخا هكاك. قلت انا خاصني ندير. مشيت واحد المره على الكوافور، والكوافور كان عندي شعري تبارك الله قدو قداش طويل. بقينا نهضرو، قال لي زوغه بحال هكا بالفرنساويه، قال لي ما نبغاوش نبدلو هاد الشعر وندير لك واحد الزغبات ديال ليماش، تيقولوا تما ليماش، عرفتو لي زهره. هو خلى لي جوج ماشات كحل وكلشي ابيض. بقاو تيعيطوا لي لا بلون برونزي، يا الشهبه اللي مبرونزيه. ناري ناري. عاودت لصاحبتي قلت لها شنو غندير؟ وليت حالتي. قالت لي ديري الحنه. درت الحنه، ولات لي داك الشارفه ديال 80 عام. تنخرج كلشي ولا يضحك عليا. قطعت الشعر، درت. بقينا نهضروا. قال لي شوفي واحد الريستورون راه تيقلبوا شيليان وراه تيخلصوا مزيان. مشيت عندهم قلت له تتقلبوا على شي وحده؟ قلت له انا كذبت عليهم، قلت لهم هادي 5 سنين باش خدامه في الريستورون وهي خدمت على 6 شهور. قلت لهم شحال تخلصوني؟ طلعوا لي الثمن. قلت لهم انا غدا نبدا معاكم. مشيت عند الريستورون قلت لهم انا غدا بحالي. قالوا لي علاش؟ قلت لهم انا مابقاش باغا الريستورون، ما بغاش نقول لهم الثمن، خفت هما يطلعوا لي الثمن يقولوا لي جلسي. جلست عندهم، من الحق تعلمت هذاك الكوزينه ديالهم الشيليان وهادي، تعلمت كلشي. وليت في الكوزينه تنشوفهم تنحضيهم كيفاش تيطيبوا كيفاش تيديروا. دازت الايام شويه تصاحبت مع وحده فين خدامه تتبيع الحوايج، وانا الحوايج عزيزين عليا. كنت ملي كنت صغيره، هي الحقيقه ملي كنت صغيره با تنتسالى تنقول له با عجبتني هاد الكسوه، تيقول لي بنتي والله تنشريها لك، تيشريها لي. عجبتني هاد الصباط، تعجبني فين ندير. هي هادي. هما دابا الفرنساويين عندك تيقولوا تو او فو، انت تدخلي تقول لهم بونجور مدام جو بو فو رونسينيي. انا تنقول لها بونجور مدام تي بو تو رونسينيي. كانت عندي ديك الفرنساويه شويه بحال دابا قلت لكم المره العربيه بعض المرات تخرجي فرنساويه، هي كانت الفرنساويه تتخرجي شويه العربيه. دونك شوفوا الا بغيتو نخدم معاكم راه تنعرف بين تو فو. حنا في المغرب راه تقول شي تو، ما عندناش بين هادي وبين هادي. خدموني بقيت تنبيع لهم الحوايج وكنت صحيحه. تتشري هادي الصيفه نقول لها هاتي قميجه تجي معاك من زيناتك، هي تتكون خايبه تنقول تبارك الله شحال زين، ناري شحال زيناتك هاد الكسوه، ناري. كنت منافقه باش نبيع باش يشدوني. هي كانت خايبه بحالتها، ما نكذبش عليكم، والكلب والله ما ياخذها. تنقول لها راكي زينه على من زيناتك. بعت معاهم، جلست بالحق عندهم عام وانا تندير معاهم. واحد الوقت وانا نتصاحب مع وحده صاحبتي عندها صديق ديالها تيدير في هذاك في لي مارشي. في هذاك لي مارشي قالت لي راه كاين واحد الحفله واش تجي؟ قلت لها هي. قالت لي حفله ديال الكوميرسون. قلت لها والله تنمشي. مشيت
تنشطح تنلعب كلشي. جا واحد شافني عجبتو وانا باقا صغيره، شندير انا؟ الدنيا هانيه واخا كانت عندي الحريه، ما كنتش نبغي نخرج حتى مع شي واحد. هدي تنقول له انا الكرامه ديال با، وما نخرج حتى ما باش يلعب بيا. ويا بصح ملي تكوني بوحدك تديري والو، كان حاضرين في والديك تتنوضي تديري وتهربي وتجري وديري. حيت ملي كنت صغيره بالا قال لي جلسي حتى نخرج، قال لي خرجي تنجلس. هذا هما اللي عندنا حنا المغاربه، عندنا العكس. علاش؟ ما نعرف. مشينا، جا واحد قال لي تشطحي، قلت له واخا خويا نشطح مالي. شطحنا، قال لي فين خدامه؟ قلت له انا خدامه في هادي. قال لي نتشافوا، قلت له واخا، كذبت عليه. مسكين مشى الرونديفو، جلس بقى، ما عطيتو لا تليفون ما عطيتو والو. دازت ايام، واحد النهار كنت في الريستورون وانا نبالو، هو يجي قال لي شنو نقول لك، ياك كنتي عطيتيني النيميرو التليفون. ايوا قلت له نكذب عليك، راه كذبت عليك، ما بغيت نشوفك، ما بغيت ندير لك، مالي انا حمقى. ابقى لاصق فيا، لاصق فيا، لاصق فيا، فيما خرجت يخرج، فيما درت تنجي. واحد المره قلت اش بغيتي؟ قال لي شوف يا بنتي انا راه باغي نكون معاك هو قوري. قلت له شهد على الله، اشهد لا اله الا الله، نديك عند بابا حاج 3 المرات، يسمعني مع قوري راه يقتلني، ما نكذب عليك ما غرك. دازت، بقيت معاه، ولدت ولد. جيت عند با، دخلت حشمت، انا خفت نقول له. منين خفت نقول له رانا مع دي، قلت له رانا مع جزائري، وهاد الجزائري مسكين متعرفش العربيه. حبا كان مطور، كان تبارك الله عليه تيطلع لك من السنسوله. قلت له واش نقول لك ابا، تعاود لي نجيب لك ديبلوم، جبت لك انوم، يا قلتي كنتي تقراي. قلت له با قرايت، ويا عمري ما دخلت خواتي المدرسه، ونكذب عليكم ما نغركم، فهمي. ولدت معاه الولد الاول، جيت لهنا، بقيت طالعه بشويه، بقيت خدامه معاه. قال لي في المارشي، قلت له نخدم، انا خدامه، ونكذب عليكم منين مشيت ما عمري ما طلبت با ريال. خدامه بدراعي تبارك الله، انا حادقه، كانوا تيقولوها لي. اني كنت صغيره، ايوا في رمضان تنوض تنطيب لهم السحور، وتنفيق امي، كانت عندي اختي ما تنوضش، عاد تشوفني تنشقى تقول لك هي الدوخه، تعطيها الدوخه باش انا نجفف ونصيق وندير. كنت حادقه، ملي كنت صغيره كنت حادقه، ونكذب على الله. الشقا تيعجبني. قلت له خويا انا نخدم معاك، ولكن تخلصني. بقى تيخلصني، بقينا حنا وياه، حلينا مكازان. هذيك المكازان تمشات، تا لاقيت مع وحده صاحبتي مغربيه، تنمشي عندها تجي عندي، تمشي عندها، بقات تقول لي نديرو بروجي ما بروجي، وانا ما عندي تا ريال. انا بروجي اختي ندير معاك، قالت علاش ما نديروش كيما ندير، ونمشيو كاميون ونبقاو نبيعو ونبقى ندير. قلت لها كنت عندك شي فلوس نزيد، ما كنتش عندك جلسي وسكسي. قالت لي لا كان داك راجل كيسلفنا يدير. قلت لها سير تلعبي معايا، كانت باغا تدور بيا، الساعه ما داتهاش مني. قلت لها اختي غنطلبوا لها فلوس، لا ريال لا 2 لا 3، جلسي وسكتي. بغيتي تخدمي خدمي معايا، ما بغيتيش بسلامه عليك، انا تنخدم عندي الولد، نخدم على ولدي ونتهنى. درنا المكازان الاول، حلينا المكازان الثانيه، بدينا تنخدمو، بقينا نخدمو. واحد الوقت صافي كلشي تعيا، الخدمه عيات. اشنو خصنا نديرو؟ خصنا نحاولو شنو نديرو. هي تبالي تنشوف انا في الجورنال، تنشوف اسيدي قالك كاين ريستورون. مشينا عند مول الريستورون، اش تدير؟ قالك خصنا تنكريو. انا ما كنتش عندي جنسيه فرنساويه، قالوا لي خصك تكوني فرنساويه. قلت لهم مالي نديرها. مشيت دفعت الورق، دفعت كلشي، عيطت على با، قلت له رانا دايره مطبخ تنطيب. مشينا
جا راجلي للمغرب، شرينا الطواجن، شرينا ايوا بديت تنطيب كسكسو، ولينا تنطيبو طاجين. هاد الكفته كنا تنلعبو عليهم، تنقول لهم ها الكفته بمطيشه وبطاطا، ها بسميتو بطاطا الحلوه، ها الكفته بمطيشه والبيض، ها الكفته على البيض بلا مطيشه، هاي ويا عاقلتي عاود بوحدها. حملت بالتاني، تاني مسكين توفاني نقولكم علاش توفاني بكسيده، لكن ما تبكيوش، هذا الله عطاه راهي في القلب تتبقى. دار كسيده حدايا حدا الدار، خرج لعب، جاو عندي تبداو يغوتو عليا تيصونيو. شكون اللي تيصوني؟ تنسمع البومبي تيجي تي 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 تي، عرفت ناري شنو كاين. هذاك النهار كان عندي صاحبتي وراجلها يجيو تعشاو، وجدت الماكله وجدت شي. هذاك النهار باقا عاقله درت الشوا عندنا، درت الشي وخا عندهم هذاك كانت الحفله هذاك عيد، هذاك النهار تيقولوا له ديمونج دو باك ديال النصارى. مع هي صاحبتي كانت نصرانيه، قلت غندير لها الماكله ديالنا، درت لها الشي، سقدنا الشي، سقت شلاضه، سقتها بمطيشه، شلاضه بمطيشه والفلفله، وسقت سيدي مطيشه بخيزو، وسقت لك البروشيت تبارك الله. وجدت وشوفي ربي سبحان الله العظيم، ربي علمني. قلت للراجل نمشي نعس شويه حيت نقدو نسهرو نقدو نديرو. قال لي ما كاين مشكل. حتى جاو تيغوتو علينا، قالوا لي راه كاين شي ولد طايح. بقيت نغوت، ها هادي شكون، ها هادي شكون، هي هاديك. طلعوا لي ولدي مسكين، لقاوه في هذاك الكونتنيغ بوبيل، ما تقول ديال تديروا فيه سميتو بوبيل وصافي. راه عارفين البوبيل شنا هي، ما عرفتوهاش كتبوا لي قولي شنا هي البوبيل، غنقول لكم شنا هي البوبيل. المهم راه بوبيل تنديروا فيها هذيك الماكله اللي تتزاوطو، هي هذه. مبقاش يعقل عليها هذيك لابوبيل تيقولها بالعربيه، وهذا المشكل دابا. انا نسيت لابوبيل تيقولوا لها بالعربيه. ينيري انا نعيط على ولد اختي نصبر الله يرحم والديكم. ناصر اش تنقولوا البوبيل بالعربيه؟ الزبل اطلعيه. قالت تيقولوا له الزبل، هذاك الصندوق اللي تنديروا فيه الزبل. جاب ربي ولد اختي قال لها لي صافي. بقينا دفنتو، جيت لهنا، جيت بكيت عييت. 15 يوم مات با مسكين، طاح تحت رجل ويد. 15 يوم الامانه مشيت انا، هزيت مشيت. بقيت تنقول لامي شوفي يا امي انا ما نمشيش، نجلس با عيان. قالت لي ها الرضا ها الصح، غتخرج لي بزازلها البزيزه رضعتي لما سيري خليتي راجلك بوحدو. ايوا عارفه حنا المغاربه ما تنقدوش شي نديرو الوالدين، الله يحسن العون. انا كان عندي ولد تنقول الله يحسن العون.